وهاد الغربة الصحيبه دات لينا صحتنا وكلات لينا شبابنا، وبقينا نجلسو بحال الناس وما بقينا كنرقدو بحال عباد الله، ولينا دايرين بحال الجنون. حنا ما بقيناش محسوبين على الكائنات البشرية اختي، وما شبعنا من حبابنا، وما شبعنا خواتي من والدينا، وما شبعنا اختي من بلادنا، وهكاك تابعنا الغيطه والهدير. الناس ديال الجالية لاباس عليهم، الناس ديال باك شدت تربح عندهم فلوس، ما بقينا نكسبوا صحة، ما بقينا كنرقدوا بحال عباد الله، ولا تبعك الغيط وتبعك الهدير، وعحتي على شاكوشك وحتي على بلغتك وقولي من هنا دازو. شوف راه يتبعك اي حاجة، يتبعوك الجنون، يتبعوك باك شدت تربح، ما يتبعكش اختي عك حراس. الا تبعك يا والله عمرك لا طفرتيه يا بنت عمي، انا نقولها لك راه من الاخر. تابعنا العينين وتا الفلوس الخارج، اين خارج دابا راه ولا الخويريج، كاع الخارج عندنا ضرب ضد في دابا اخويريج اختي. وسيري سيري اليوم راه طالع لي الدم، الناس ويلي ويلي جالسين كيديروا الشقليبات في المالديف وفي الموزمبيق، وانا وهي جالسة كندور اختي في كوزينتي. سيري جمعي مرا وداك حال حنا سبور دوسي بخير اختي، اليوم راه طالع لي الدم، خليها على الله.